عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم عزيزاتي المتابعات في هذا nouvelle vidéo. هذه أجواء اللي كانت تحضيرا لعيد الأضحى المبارك. كالعادة نخرجوا نشوفوا المشتريات. هنا في رحت عند شحال من واحد تاع الأعشاب. شو هذيك لي هذه l'anti-solaire، هذا جديد رايع ورايحة نشري ان شاء الله، ومازال بالسومة القديمة هذه، راه خلاف راح يزيدوا في والله والو والله دوك ça dépend. عنده منتجات رائعة يعني. ها هو هذا تاع 5 دكتور راشيل، هذا داخله. دكتور راشيل. هذا 230، هذا درت لها الصالح. 165. كنا فيها الصباح جبنا كوطا. Essentiel هاد la marque ولا capture d'écran anti-solaire مليح. Voilà، عنده بزاف منتجات. هذا ال cosméticien عنده ثاني، عنده les sérums مليح، عنده شو هاد les parfums على كل نوع. شي مرة في Alger في الصابلات واحد يبيع دوك اللي يبيعو في الطريق، يبيع فيها 200 في الوحدة. احنا شغل عز بينا برك شرينا عليه وبقي خلانا ب100 الوحدة، ديت عليه زوج. عنده غير في الغوج وفي ال jaune، صح انا نشوف كامل وغير 40 45 الف برك. عجبوني ملاح. و هذا troisième تاع magasin تاع الاعشاب. شريت توابل للعيد ليما وليا، تاع المشاوي وتاع اللحم وتاع الشوربه، ب5000 5000 برك. شوفوا الكمية قدمناه وفي الريحة ما نحكي لكمش، الشمه على شحال من. بصح هذوك اللي نشروهم ب7000 وماشي حاجة يعني، وفيهم غير شوية يعني. يحب يشري يشري بالميزان خير. Voilà، هذه هي الاجواء ويعني وريحه العيد والمناسبات الدينية. انا قررت نعاود نرجع بعد 4 سنين ولا 5 بالك اكثر، نرجع للصبغه الكحله. شريت هذه L'Oréal parce que علاه؟ parce que تحكم، تروح غير من les racines، بصح في الشعر الاخر تقعد عام عامين. وهي هذه، عفوا، هذه شريتها باللون البني لاختي، ها صبغته لها جا رايح وحاجه خلاف، يبقى غير يزيد، يبقى غير يزيد. شوفوا les racines ما خرجش بزاف فيهم في ال jaune، صح دركا شفتو لقيتو زادت la couleur ولا marron foncé رايع. هذا علاه نشري الصبغه تاع L'Oréal. انا درت الروز جاب بنه لا توصف، يعني بالتوابل تاع الروز وبصل وثوم وتوابل بزاف، يعني جاب بنين ما نحكي لكمش. وديت اليما في الصباح. شنو ما تكتروش المريق. انا في دارنا كيما كل دوكا ça fait 2 ans نحني اللي ندير لها الحنة ونزيد معاها ال betterave، betterave râpée. على بالك الحنة وتخرج في البوغدو روعه. حنيهولها مليح هكا مليحة طاقة الحنة. هنا درت ال croquant جا على الكيف، ومن بعد نقصو. شوفوا هنا الفوضى في la chambre تاعي، راح لازم نفرز هاد la table وغير لا فرزتها، بصح كما تشوفوا ليه ليه ترجع الفوضى. و لميت القش طبقته في la table، الحوايج كامل لميتها، مسحت الغبرة، سيقت، نفضت، عدلت الدنيا، يعني ما نحكي لكمش. عفوا على الحس هذا. وهنا شريت ال noir ليا، هاي les gants تاعها. هنا كنت جبت الدجاج، شوف كي طاح الدجاج رجع 20 في كيلو، شراو بزاف في دارنا وما لقات وين تحط باش تخلي بلاصة اللحم تاع الكبش. جبت لها وتاني الثوم، دارت شحال من هكا رحات الثوم باش ما تفسدلهاش، خبيت لها لا عندي. Voilà، هنايا كيفاش نخدم هذيك الحنة، لازم لها وقت وصبر وتعرفي كيفاش تحكمي فيها باش يزيد الحجم. انا 3 sachets وشعري شوية الله يبارك زاد قوى وطويل. Voilà، 3 sachets ما كفاوش، normalement 4 sachets تجي قد قد، parce que اختي شعرها قصير، 2 sachets كان لازم انا ندوبلي وحديها. Pourtant صعيبة باش تصبغ وحدك parce que تقدر.